في هذا الفيديو هذا غنهضروا على الاونلاين بيزنس فاونديشن. بزاف ديال الناس اللي كيبغيو يبداو بيزنس ديال ديجيتال برودكت اللي هو المنتجات الرقميه، وكما كنشرحوا في الشانل ديال اي ليفل وين اونلاين اكاديمي، باستغلال الباور ديال الاي اي اللي هو الذكاء الاصطناعي. راه انهم كيبغيو يعرفوا شنو هما الديجيتال برودكت، كيدخلوا اليوتيوب كيكتبوا منتجات رقميه ديجيتال برودكت شرح ديجيتال برودكت 2025، كيطلعوا لهم تبارك الله الناس اللي كيديروا كونتنت زوين. راه كيشرحوا بزاف ديال الحوايج بحال كيفاش تحدد العميل المثالي ديالك، كيفاش انك تقاد صفحه بيعيه، كيفاش انك تقاد ستور، كيفاش انك ديفلوبي عرض، كيفاش انك تقاد صوره اعلانيه باستعمال كانفا. ولكن المشكل شنو هو ان داك الكونتنت ماشي ابديتد لسنه 2025 باستغلال الباور ديال الذكاء الاصطناعي. وثاني حاجه يعني كتكون العشوائيه، لو واحد ما كيعطيك الخطوات اللي غادي خاصك تتبعهم باش تبدا اونلاين بيزنس من ا تو زاد تكون قادر تنجحو في البيزنس ديال ديجيتال برودكت. هادشي علاش محمد قرر انه يشيري معك، يعني يبارطاجي معك الاستراتيجيه ديالو الخاصه اللي كيتبعها باش كيبغي يبدا اي اونلاين بيزنس، يتبعهم خطوه بخطوه. لحقاش اهم حاجه في الاونلاين بيزنس وكنقولها ديما اللي هو انك تكون عندك النظام. باش كنقول النظام يعني راه ماشي كنعني سيستم، يعني النظام سيستم كنعني انك تكون منظم. كيفاش انك تكون منظم؟ تكون عندك دابا انا في الخطوه رقم واحد، انا في الخطوه رقم جوج، انا في الخطوه رقم ثلاثه، انا في الخطوه رقم اربعه، دونك انا في اهم مرحله اللي هي الخطوه الاخيره خمسه. وفاش كانك تكون عندك خطوات فراه انك تكون موتيفي كدير الخدمه، ماشي بحال انت مثلا لونسي البيزنس ديالك في نهار واحد وباغي تشوف نتائج. دونك هادشي اكزاكتومون اللي غادي نبارطاجي معاك واللي باغي يشيري معاك حتى واحد، هو الخطوات اللي غادي خاصك تتبعهم باش انك تنجح. وفاش كيكون عندك نظام يعني انك تكون منظم، وحتى انك يكون عندك نظام بيئي فانك تكون عارف شنو كدير، كتولي اي سي او. باش انك تولي اي سي او فراه كتولي عندك اونلاين بيزنس كتسمى نتايا اونتربرونور، لحقاش كتولي عارف شنو كدير ماشي غتابع. وهادشي اكزاكتومون اللي جاي نوريك دابا. فور اكزومبل مثلا محمد فاش كيبغي يبدا اونلاين بيزنس، انني كنستعمل كليكاب. دونك علاش كنستعمل كليكاب؟ باش انني نبقى متبع دوك الخطوات اللي غادي نبارطاجي معاك دابا، اللي محمد شخصيا انه كيتبعهم باش انه كيقدر ينجح البيزنس ديالو من ا تو زد. دونك هاد الخطوات اللي غادي نبارطاجي معاك دابا راه ما غادي يشرحهم لك حتى واحد اخر. دونك انا كنعطيك البلانين ديالي، الخطه ديالي اللي كنتبع باش انني كنضمن النجاح في البيزنس ديالي في بيع المنتجات الرقميه. دونك كل ما غادي نطلب منك هو انك غتعطيني 25 دقيقه من وقتك. هادشي اللي غادي نديرو دابا، نديرو ستاج 25 ميل باش نشرح لك جميع الخطوات اللي غادي خاصك تتبعهم من ا تو زد باش انك تكون قادر تنجح البيزنس ديال بيع المنتجات الرقميه. وبالتالي فاش انك غادي تكون كتبع هاد الخطوات غادي تكون موتيفي، وغادي تكون انك فرحان لحقاش غادي تكون عارف شنو كدير انت في الخطوه رقم واحد، وانك كتسنى وكتصبر باش انك توصل للخطوه رقم اربعه اللي هي الماركتين اند سيلز والبراندين اكسيتيرا. دونك ندوزو الشرح ديالنا وما نطولش عليك. دابا غادي ندير ستارت 25 ميل. هادي بومو فوكس، انت تدخل بومو فوكس دوت اي او سلاش اب كريي اكونت وخدم 25 دقيقه، ارتاح 5 دقائق وبقى غادي بحال هكذا. دونك هاد البلاتفورم، هاد البلاتفورم ديال بروداكتيفيتي تول راه مهم. اول حاجه غادي ندير زوم ان باش نبدا في الاونلاين بيزنس فاونديشن اللي كيتبع محمد فاش كيبغي يبدا واحد البيزنس ديال ديجيتال برودكت. وعلاش ان هادشي مهم بزاف؟ في الاونلاين بيزنس فاونديشن عندنا خمسه ديال الخطوات اللي كنتبعهم في اي بيزنس. اول خطوه هو انني كندير الماركت ريسيرش، كنبدا بالبحث في السوق، شنو هو المنتجات اللي خدامه، كنعرف المنافسين ديالي، الطرق اللي خدامين بهم اكسيتيرا. ثاني حاجه فرا انني كندوز للبرودكت ديفلوبمنت، يعني كنقاد المنتج، الاوفر ديالي، كنحدد العميل المثالي وهادشي كامل، وغادي نشرح لك هادشي كامل. ثالث حاجه هو انني كندير سيلز بروسيس، النظام البيعي ديالي. دونك هاد الشخص اول حاجه غيدخل هاد الباج، ثاني حاجه غيدخل هاد الباج، ثالث حاجه غادي يتواصل معايا، رابع حاجه انه غادي يشري من عندي، خامس حاجه اشنو هو غادي يطرا. دونك هادي كتسمى سيلز بروسيس. بعد ما انني كنديفلوبي هادشي ثلاثه اللي كنسميهم الاوبريشن تاسك. دونك هادو تسمى هاد التاسك رقم واحد ثلاثه كيتسموا اوبريشن، يعني تشغيل المنتج ديالي. عاد انني كندوز the most او the best part في البيزنس اللي هي الماركتين اند سيلز والبراندين اند مونيتيزيشن. هنايا شنو كيكون الماني تاسك، يعني التاسك اللي كيدخلوا لينا فلوس. هنايا كنشغلوا البيزنس ديالنا وهنا كنبداو كندخلوا فلوس. دونك الماركتين اند سيلز من بعد ما البرودوي ديالنا كيكون واجد، حتى هنايا كنبداو نقادو مثلا صافي من بعد ما كنكونوا قادين صفحه البيع، يعني كنخدم على السي او، فري ترافيك، البي ترافيك، وهادشي كامل غادي نشرحو لك. وخامس حاجه اللي هو البراندين، دونك كنقاد واحد البراند وكنزيد برودكت وحدين اخرين كابسيل ولا كباك اند اوفر.
باش انني ندير المونيتيزيشن وكنركز على الاميرات اللي هو المونتلي ريكورين ريفين. دونك دابا غادي ندوزو بخطوه بخطوه. اول حاجه اللي هي الماركت ريسيرش. قبل ما تطلق اي منتج رقمي، يعني قبل ما ان تكون عندك الفكره وهادشي كامل، شنو باش غادي خاصك تبدا بالبحث في السوق. راه انني كنستعمل مثلا ايتسي، ماشي ضروري ايتسي، هي ماركت بليس. فور اكزومبل انا باغي نبيع مثلا بي ال ار ايميرال برودكت، غنشرحهم لك، كنمشي لايتسي. انا باغي نبيع السوفت ويرز بحال شات جي بي تي، نيتفليكس، كانفا، كنمشي جوتوجي دوت كوم، زوتويو دوت كوم. فور اكزومبل انا باغي نبيع مثلا ريسيلر الوايت ليبل او ريسيلر مثلا سوفت وير، كنمشي لابسومو. باش انا باغي نبيع سيرفيس كنمشي لفايفر باش نشوف شنو هو كيتباع. من بعد ما اننا كنمشيو ايتسي سنوريك كيفاش كندير. مثلا انا باغي نبيع ديجيتال برودكت بحال بي ال ار ايميرال، غنمشي ايتسي دوت كوم وغادي نحل لك هنا جوتوجي دوت كوم باش نوريك جوج انواع ديال المنتجات الرقميه وتشوف انت اللي مناسبك. سو هنا كندير بي ال ار ايميرال باش كنشوف البرودكت اللي كيتباع. سو هنا البي ال ار ايميرال شنو عندنا هنا باش كنعرف البرودكت اللي كيتباعو البوبيلار نيم. بلاص انه كاينين اكستنشن في ايتسي كيو بحال ايتسي هانج بزاف ديال الحوايج كيوريك البرودكت اللي كيتباع. سو عندنا البوبيلار برودكت بوبيلار نيم، دونك هذا كنديرو ليه سيف. يعني هنا حتى هو هذا كنديرو ليه سيف باش انني كنبدا الالغوريثم كنعلمها باش انها تبدا تطلع ليا بحال هاد المنتجات اللي هما بوبيلار. دونك اي منتج هنا نقدر نبيعو، كنشوف الريفيوز، كندخل نشوف البرودكت، كنشوف فيسبوك ادز لايبراري وهادشي كامل. كذلك في جوتوجي دوت كوم مثلا هنا نقدر نمشي للسوفت ويرز، او هنا غادي نقلب على السوفت ويرز اند ابس، حيت حنا ما كنخدموش في الجيمز والجيفت كارد اكسيتيرا، اغلبيه سوفت وير. راه كنشوف هنا كيطلع لي الميوزيك هنا مايكروسوفت. فور اكزومبل ندخل مايكروسوفت، ملي كنشوف هاد مايكروسوفت كنمشي للستورز، يعني الناس اللي عندهم ستورز ها هما غيبيعو ليا. دونك هاد الناس هادو عندهم ستورز هادو كاملين كنشوفو هذا مثلا 444 صوت. دونك 444 صوت يعني راه كاين ناس كيشريو، وبالتالي غندخل هنا غنشوف هاد الشخص شحال كيبيع ليا انا. هاد الشخص هذا مثلا كيبيع هاد الجيمز هادشي كامل كيبيعو. مي في البرودكت المين هو الويندوز، دونك مايكروسوفت. دونك مايكروسوفت 350 365 بيرسونال سبسكريبشن وان يير، راه تقريبا 444 صوت كيطلع ليا هنايا. راه يمكن ندير شاط نزيد نشوف هاد البرودكت هذا، نقلب على هاد الستور ديالو واش عنده ستور، واش كيطلق الادز وهادشي كامل. دونك كما قلت لك ايتسي اكسيتيرا. فكنبداو بالماركت ريسيرش، والماركت ريسيرش نقدر ندير عليه فيديو كامل كيهضر على الماركت ريسيرش. من بعد فرا كنمشيو لفيسبوك ادز لايبراري. حتى هنا غتكتب فيسبوك ادز لايبراري. من بعد ما تكتب فيسبوك ادز لايبراري غادي تدخل الموقع الاول. انت راه باين هادشي واضح ياك، راه فيسبوك ادز لايبراري غادي تكتبها، ولا غدير ويب دوت فيسبوك دوت كوم سلاش اد سلاش لايبراري. اي تكنيشن غيكون عندك فيسبوك اكونت. شنو غندير في الادز؟ ندير اول، وغندير مثلا هنا اول ادز، وغنكتب هنا الكيورد مثلا سوفت وير شات جي بي تي، نيتفليكس، كانفا، ولا مثلا بي ال ار ايميرال. من بعد غادي ندير سيرش ذا ويب. بعد ما انني كندير سيرش ذا ويب غيطلعوا ليا الناس اللي خدامين في هذا البيزنس ديال بي ال ار ايميرال. دونك هاد الشيء اللي كيطلع لك دابا هو رانين وان داي، رانين وان داي. اضافه هنا كيطلع ليا سيف تو دي نوت. دونك هذا السوفت وير غنشرحو لك من هنا قدام. لو دابا انا درت في بالي واحد الفيديو غادي نديرو ديال دي نوت. ندخل نوشن دوت سو باش نحطو نوشن دوت سو، يعني انني غادي خصني نعطيك كاع ليكسبيريونس اللي عندي باش انت تستافد منها وتكون عارف شنو هو كدير. لحقاش هاد الماركت ريسيرش راه مهمه. دونك فاش كنستعملو هاد دي نوت، راه دونك دي نوت دوت اب راه كنكونو اننا كنتراكيو الناس اللي طالقين الادز، واش طلقوا نهار 3 ايام 4 ايام، واش باقيين طالقين الاد كوبي ديالهم، سميتو الموقع ديالهم، لاندين بيج، وهادشي كامل. سو دونت فيديو فور سوايب ادز تراكين. صافي يعني انني سيفيتها. دونك غنشرحها لكم من هنا قدام. لو هنا كيمكن لي ندير سيف تو دونيت، كنشوف الناس اللي طالقين دابا الادز. مثلا هذا كيطلع لي وان داي وان داي وان داي وان داي. انا خاصني الادز اللي طالقين الناس بواحد المده اللي هي طويله، دونك اغلبيه وان داي. دونك نشوفو مثلا هذا 2 دايز 2 دايز. قلت لك انك تجي هنا دير فلتر. دونك غنشرح فيسبوك ادز لايبراري من هنا قدام كامل. لو غنجي هنا غندير مثلا من 2025 2025 واحد حتى اليوم 2025 8 صافي. سو واحد ديال سو 8 عام اتليست انه يكون واحد 8 ديال. لو هنا كيطلع ليا باقي راني وان داي. فهمتي علاش كيطلع وان داي؟ مي نورمالمون غادي خصهم يطلعوا لي يعني 8 دايز. حتى هادو كاملين طاقي الادز يعني راه خدامين، غادي تسباي اليوم ماركت ريسيرش هادشي كامل. انا ما جيتش نشرح لك ماركت ريسيرش، جاي نشرح لك الخطوات اللي كنتبع.
ثاني حاجه عندنا اننا باش نشوفوا شكون كيعلن وشنو كيجذب الانتباه وشي كامل. من بعد كندخل سيميلار دوت ويب. دونك سيميلار دوت ويب هي انني كندخل ستورات ديالهم. سيميلار ويب ادير سيميلار ويب. دونك هاي السيميلار ويب هي هاد السيميلار ويب كتعطيك واحد ستور شحال كيدخل ليه ديال الفيزيتور. فور اكزومبل كدير لهاد جوجي كتشوف شحال كيدخل ليه انت شحال كيدخل ليه وهادشي كامل باش انك تحل المواقع اللي كتشبيه بحال داك النوع. وبهاد الطريقه يعني كتعطيك حتى الالتيرنيتيف، يعني ناس بحال داك الشخص كيديروا نفس السيرفيس اللي كيعطيك. مثلا ايتسي يعطيني بزاف ديال بلاتفورم ايتسي كرياتيف فابريكا اكسيتيرا. يوتيوبي يعطيني يوتيوب دوت كوم اكسيتيرا. حتى بهاد الطريقه كنفهم حتى ترافيك سورس ديالهم، واش سيو البيد ادز، واش فيسبوك ادز، جوجل ادز اكسيتيرا، واش الاورغانيك ترافيك وهادشي كامل. هنا فين كنحدد المنتج اللي غادي نبيع، حتى الفكره ديال المنتج. دونك من بعد ما انني كنتبع هاد الخطوات كندوزو للبرودكت ديفلوبمنت. البرودكت ديفلوبمنت هو اننا دابا فور اكزومبل انا قررت نبيع هاد المنتج هذا. نحاول نشوف شي فيديو هنا 15 مليون ديجيتال برودكت. باش نشوف شي برودوي بوبيلار ناو باش نخدمو عليه. هنا غندير مثلا شي مليون ديجيتال برودكت. ندير شي مليون ديجيتال برودكت. من بعد ما ندير شي مليون ديجيتال برودكت يطلعوا ليا هاد الشخص نشوفو بوبيلار ناو او هذا بوبيلار. ها هو بيستسيلر. انا دار تقريبا 343 سيل 14 سيل ريفيوز. دونك انا قررت نخدم على هذا البرودوي 6 مليون ديجيتال برودكت. من بعد ما قررت نخدم على هذا البرودوي ديال 6 مليون ديجيتال برودكت شنو غادي خاصني ندير؟ خاصني ندوز في المرحله ديال البرودكت ديفلوبمنت. باش اننا كنقادو البرودكت ديفلوبمنت من بعد ما كنديرو ديال الماركت ريسيرش كنمشي نخدم على التطوير. اول حاجه كنعرف شكون هو الكلاينت ديالي بالضبط الاي سي بي. دونك في الفيديو اللي فات شرحنا جوجل اي اي ستوديو هي اللي غنبقاو نخدمو بها. غندخلو جوجل اي اي ستوديو غادي ندير بين طاب وغندير شات وغنقول ليه determine my ideal customer profile. ideal customer profile نقدروا نديرو فيديو كامل كيهضر على الاي سي بي. انا جاي هنا باش نشرح لك الخطوات باش تفهم. بهاد الطريقه هادي كيدخل هنا كنعطيه البرودكت هو كيحدد لي شكون هما الناس اللي غيشريو هاد المنتج ديالي 6 مليون ديجيتال برودكت. نخليو الاي اي خدام. من بعد ما اننا كنحدد الاي سي بي كنعرف شنو هو المشكل ديالو شنو هو باغي يحل. تما كنبني العرض قوي، يعني كنشوف المشاكل اللي عنده وكنحلهم ليه باش بالعرض ديالي. فور اكزومبل ما كيعرفش منين يشري المنتجات كنحط بي دي اف منين تشري المنتجات. فور اكزومبل مثلا ما كيعرفش يستعمل كاب كات كندير ليه فيديو تعليمي كيفاش تستعمل كاب كات. فور اكزومبل مثلا ما كيعرفش انه كيفاش تخدم الاي سي او الانستغرام اكونت ديالو. انا باغي نبيع 6 مليون ديجيتال برودكت فور اكزومبل غادي نقول ليه انه كنعطيك فيسليس ريلز اضافه لواحد الاي بوك جايد اللي كيوريك كيفاش انك تخدم الاي سي او. دونك بيزيد على العميل كنقاد ليه عرض. داك العرض ماشي غير عرض وصافي، عرض يعني كيتسمى اوفر كيحل المشكل. شنو هو خاصو كنحطو في العرض ديالي. هادشي العرض الاوفر غندوي عليه فيديو بوحدو اي ديال كوستومر بروفايل وحنا غادي من انه كيكون واحد العرض قوي كنختار من بعد صافي عندي الاي سي بي عندي الاوفر. دابا غادي خاصني المنتج خاصني نبدا نديفلوبي في الاوفر. يعني كنقاد الاي بوك الجايد اكسيتيرا. بعد ما انني كنقاد اي بوك الجايد داكشي كامل كيخاصني البرودوي كان ريسيلر. يعني كنمشي لايتسي كنشري هذا البرودوي هذا صافي كنعدل عليه كنعدل الصور كنزيد في الكونتنت كنبدل المحتوى ولا كنخليه كما هو صافي وكنمشي كنليستيه في الستور ديالي. هادي هما الطرق اللي كنتبع. جيت هو كنمشي كنشري المنتج وكنعاود فيه البيع. ولكن ما كنبيعش المنتج كنبيع العرض كنحل المشكل. وهذا الشيء راه شرحناه اكزاكتومون من ا تو زد في الكورسز ديال ان ليفل وين ايجنسي. دونك الا بغيتي تعرف اكثر على الديجيتال برودكت وداكشي كيفاش خدام ديما كنقولها تكتب ان ليفل وين دوت كوم /step /digital product free courses. هاد اليو ار ال غتلقاه في الفيديو ديسكريبشن. غدير انتر مور ما دير انتر غيطلعوا لك جوج كورسز. واي اننا قادين جوج كورسز. كاينين الناس عندهم الوقت ناس ما عندهمش الوقت. هذا بحال هذا غير هذا ادفانسد وهذا الخلاصه ديال هذا. ولكن هذا راه بوكو فيديو بوحدو وهذا فيديو بوحدو وكنديفلوبي في الكورس الثالث بالاي اي. دونك بريدي وهاد الكورسات راه فتره محدوده. هو دير اريد هاد الكورس مجانا بجوجهم فرج فيهم. عندنا كونسلطاسيون 30 ميل الناس اللي انتريسي كواليفاي وممكن نشوفوا كيفاش نقدروا نعاونوا. دونك بالتوفيق الا بغيتي تشوف هذا الفيديو. كما قلت لك كنشريو البرودوي. هادشي راه شرحته هنا كيفاش تشري البرودوي كيفاش انك تقاد ستور هادشي كامل. دونك ما نزيدش نقول عليه. هنا عندنا
PLR والإمارة وحتى وايت ليبل سوفتوير. دونك الوايت ليبل سوفتوير ان شاء الله من قدام ابسومو فيديو. دونك ابسومو واحد العالم اخر ديال المنتجات الرقميه، كاين الوايت ليبل، ايجنسي اكاونت، ريسيلر اكاونت وهادشي كامل. دونك هنا نوشن دوت سو ريت ابسومو فيديو توتوريال. ماشي مشكل، المهم الاي دي ام فروم توتوريال نديرو هاد توتوريال ونخليو هذا. من بعد شنو غادي خاصني؟ صافي خديت المنتج، ديفلوبيت الاي سي بي والاوفر. كما قلت لك علاش كنستعملوا حنا هاد الاي ديال كاستمر بروفايل اوفر هادشي باش نعطيو الداتا لاي اي. فاش كنعطيو الداتا لاي اي فاش كيعاوننا هادشي؟ كيعاوننا في المرحله الثالثه. شنو هي المرحله الثالثه؟ ولكن قبل دابا صافي عندي المنتج واجد، دابا غادي خاصني نقاد النظام البيعي. ملي كنكون وجدت العرض وعندي الاي سي بي راه كنمشي نبني صفحه البيع، يعني البرودكت بيج. دونك البرودكت بيج فين كتكون في الموقع ديالي. الا دخلنا الديمو ديال الموقع ديالنا new.elevenwin.com/net، بعد ما انني غادي ندخل الموقع ديالي باش نوريك فور اكزامبل البرودكت بيج. البرودكت بيج هي هادي مثلا تيرشيمليان ديجيتال برودكت. خاصني شي مشكل غادي خصنا نحلو معكم دابا ولا في الفيديو الجاي نوريكم كيفاش نحلوا بحال هاد المشاكل. دونك راه كود زدتو واقيلا تما كاين. سو فور اكزامبل هاد البرودوي هاد البرودوي هذا مثلا تيرشيمليان ريز باندل هو البرودكت بيج. دونك كنمشي كنقاد الصور، كنقاد الاد كوبي وهادشي كامل. دونك الا كان عندي اي ديال كاستمر بروفايل وعندي الاوفر غندخل لوفابل دوت ديف. هاد الاي اي، هاد الاداه ديال الاي اي كتقاد ليا سيلز بيج ولا برودكت بيج، كنعطيها المسائل كيقاد ليا اللاندين بيج. دونك غنديرو فيديو كامل كيهضر على كيفاش قاد نظام بيعي متكامل من ا تو زد. سو فاش انني كنبدا خدام على العنوان الوصف بطريقه مقنعه كنستعمل تقنيه ديال الكوبي رايت. راه انني كنستعمل الهوك، كيفاش انني نخلي انتريس، كيفاش نكري ديزاير. كنستعمل شات جي بي تي باش يقاد ليا شي كودات نزيدهم في السطور ديالي وبزاف ديال الحوايج. هادشي غنوريكم من قدام. حتى كنضيف تقنيات ديال البيع بحال الاستعجال ايرجنسي. كندير مثلا سي تي اس تيكي بوطون باش نزيد التحويلات. الهدف هو نخلي الزبون يقول خاصني نشري دابا. دونك من بعد ما كتولي عندي الخطوه الثالثه، يعني هاي البرودكت بيج كاينه. دونك هاد الشخص كيدخل كيدير باي ناو، ورا ما كيدير باي ناو فراه كيمشي للتشيك اوت باش يخلص. هذا كيتسمى نظام بيعي. كيخلص بالباي بال، البرودوي كيديليفري ليه، كيدير داونلود، انا كيوصلني فلوسي في الباي بال ديالي ولا سترايب وات ايفر باش انني نخدم. كيما قلت غنديرو عليهم شي فيديو معنا قدام. سو من بعد شنو عندنا دابا هادو كيتسموا الاوبريشن تاسك. انا خدام كنقاد ولكن ما كاينينش الفلوس. سو امتى كيكونوا الفلوس؟ فاش من بعد ما كنقاد هادشي كامل. هو دابا البرودكت بيج كاين كلشي. دابا البرودكت بيج راه خاصها تكون احسن من هكذا. هادي راه ما برودكت بيج ما والو. انا عندي ستورات اللي فهمتي ستورات بحال ما هذا ادفانسد هو اللي كنعطيو الكلاينت ديالنا، او كنوريو الكلاينت فاش كيبغي ياخذ معنا. سو من بعد ما اننا كنقادو البرودكت بيج فراه كما قلت لك هادو كيتسموا الاوبريشن تاسك. دابا غادي ندوزو للماني تاسك. الماني تاسك هما لي تاسك اللي كيدخلوا لينا فلوس. سو من بعد ما عندي سيلز بروسيس انتيغري باي بال انتيغري سترايب كيخاصني ترافيك، ناس يدخلونا. كل ما دخلوا الناس هنا اكثر كل ما انا دخلت فلوس اكثر. ساو كيفاش غادي نجيب ترافيك؟ من بعد ما كنصاوب صفحه البيع كنخدم على استراتيجيه التسويق. كنعتمد على الترافيك المجاني بحال انستغرام اورغانيك ترافيك. دابا مع الاي اي راه عالم اخر. لو درنا مثلا كاب كات اي اي ابديت راه غادي تلقى بلي ان كاب كات ولي كيقاد لك فيديوز. كاب كات has recently updated with server with AI powered feature design to enhance video editing and user experience. دونك انا كاب كات كاب كات اي اي is here create amazing cinematic AI videos in seconds. دونك يعني في ثواني. دونك كاب كات هاو كلشي كيدوي لي كاب كات. عندنا ان فيديو دوت اي اي، ان فيديو اي اي هو ان فيديو اي اي فيديو جينيريشن. ها هو ان فيديو. عندنا عاوتاني فيسلس دوت فيديو. ندخل لهذا الموقع هذا باش نوريك شنو كنعني بالاورغانيك كونتنت. يعني في انستغرام دونك شو كريت فيسلس اكونت ان وان كليك. دونك كاين بزاف ديال الاي اي تولز اللي غنشرحهم هنا قدام نبدا نهضر عليهم. سو هذا هو الاورغانيك ترافيك انستغرام. شنو عندي عندي سيو سيرش انجن اوبتيمايزيشن سيو ولكن باستعمال اش. هو عندنا nhn.io SEO. حيت الاي سي او بالطرق التقليديه مابقاش خدام. ماشي مابقاش خدام، يعني دير الطرق التقليديه ولكن الاي اي دابا يسهل الامور. شو اوتوميتي سي او كيورد ريسيرش
هنايا عندنا ان اول اي سي او اوتوميشن. دونك هادشي هذا راه خيالي، ارقام كبيره. دونك هادشي اوتوميتد 100%. اي كي اوتوميتي البيزنس ديالك. وعندنا فيسبوك ادز. فيسبوك ادز كنستعملو مثلا اداه بحال اللي غتعاوننا باش اننا نجيبو الكلاينت بحال مثلا شات جي بي تي ايماجينيريتور. كاين هاد الاداه سميتها كرياتيف اي اي. دونك هاد كرياتيف اي اي حتى هي اد كرياتيف دوت اي اي كتقاد لي الصور اعلاميه. عندنا مثلا كرياتيفاي، نديرو كرياتيفاي حتى هي واحد الاداه زوينه كرياتيفاي. كرياتيفاي دوت اي اي واحد الاي اي تول اللي كتمكنني انني نقاد فيديوهات اعلانيه. ودابا راه زادوا واحد سميتو اد ماكس. يمكن اي اي ايجنت اللي كيتكلف لك بالفيديوهات الاعلانيه ديالك وكلشي من اتو زاد. ها هو هذا سميتو اد ماكس بزاف موقع عاقل. سو هذا هو الفيسبوك ادز. هو راه اوتوميتد بالاي اي. كاينه طوب فيو دوت اي اي اللي يمكن شرحتها، يمكن لك ترجع الفيديوهات اللي فاتوا راه نحطهم في الشانل ديالنا. من بعد ما كنبداو الماركتين اند سيلز، يعني كنبداو نجيبو ترافيك باش ندخلو فلوس باش تسرع النتائج. الترافيك مجاني باش نبدا كندير انني الاعلانات باش نسرع النتائج. فيسبوك ادز وجوجل، والهدف ديالي هو النظام مبيعات كيخدم على هو نظام مبيعات. كنكملوا هذه راه وقفتها. من بعد اننا عندنا مبيعات. هو نظام ديال المبيعات كيخدم 24/7 وكيجيب كليان يومي. من بعد ما كنديرو الماركتين اند سيلز كنبدا صافي. دابا صافي بديت كنجيب ترافيك، يعني بديت كنخدم فري ترافيك البي ترافيك. الناس بداو كيدخلوا ستور ديالي. دابا بديت كندخل فلوس، يعني نورمالمون الناس بداو كيدخلوا باي ناو $9 كدير مثلا واحد 10 مبيعات بير داي يا $1000. دونك $30,000 $30,000 بير مونث. ومسألة ارقام، الا بغيتي تدخل $30,000 خصك دير 100 مبيعة. دونك راه مكتبقاش شي حاجة واو، يولي كتلعب بالارقام. 10 مبيعات $3000، 100 مبيعة $30,000، 200 مبيعة $60,000، 300 مبيعة $90,000 بير مونث بطبيعة الحال. دونك كتبقى مسألة ارقام انت وجهدك انت والعلم ديالك. نكملوا الشرح ديالنا دابا. ها هو بعت هذا البرودوي. واش غنوقف هنا؟ لا، خسرت فلوس في الادز، خسرت الانرجي ديالي في الترافيك باش نجيب واحد الشخص يعطيني ليميل ديالو ويعطيني الداتا ديالو، وبالتالي راه ما غاديش نضيع داك الشخص. نورمالمون هو خدم عندي 30 مليون مثلا ميغا ريسبوندر. ناخذ هذا وغندوز المرحله ديال المونيتيزيشن، براندين اند مونيتيزيشن. شنو هي البراندين اند مونيتيزيشن؟ المرحله الاخيره كنركز على البراند، يعني نبني واحد البراند سوليد. والربح المستمر كنبني الثقه في المحتوى. كنخدم على عروض فيها الاميرا اللي هو المونتلي ريكورين باس. الشركات الشهريه سبسكريبشن بلان. كنضيف ابسل ذكيه في عمليه الشراء، يعني كاين ابسل، كاين اوردر باوند، كاين داونسل. ممكن نخلي كل زبون يقدر يرجع يشري مره اخرى، يعني مرارا وتكرارا. الهدف ماشي غنبيع، ولكن بين نظام كيجيب دخل شهري بذكاء. نمشي عند جوجل اي اي ستوديو. شنو غنقول ليه؟ I am sell product. ياك I am sell this product. give me مثلا give me backend offer. يعني كيفاش backend offer؟ واحد البرودوي غنبيعو، من بعد هذا الشخص غيشري من عندي اللاو تيكيت برودكت $9. راه والو، ولكن باغي نبيع ليه انا من بعد ما خدم عندي 30 مليون. هذه ميغا ريز باندل يعني ريلز. دونك غادي نقول ليه باغي نبيع سوفتوير مثلا give me and product and software idea. ندير هنا عندنا 5 مليون لابتوب بوما فوكس and software مثلا idea for emirate. هو غيفهم الاميرات راه هو المونتلي ريفينيو. هو غادي يعطيني مثلا ايديا ديالي. باش نزيدو نوريك مثلا كيفاش نقدر بلا ما نديفلوبي السوفتوير. غنمشي لابسومو ونكتب هنا ريلز ولا سوشيال ميديا ماناجمنت اكسيتيرا. هنا ريل سايت اي اي. هاد ريل سايت اي اي طلع لي. نشوفو سولد اوت، يعني مبقاش اصلا. غادي خاصني فور اكزومبل واخا مبقاش، المهم دابا غنشوفو انت غتلقى داك البرودوي غتقلب غتلقاه. هذيك كيبان لك بيت بيرسونال ماركتين استراتيجي اند كريت وينين كونتنت ويز ذيس اي اي دريفن ماركتين اسيستنت. دونك هذا كيعطيك مثلا واحد الريسيلر ديال البرودكت ديالهم مقابل واحد مثلا $100 $200. دونك انا كنشوف هنا ندير مثلا هنايا تيليفون ما كيطلعش ليا البرايس سولد اوت، يعني مبقاش الناس اليوم كيشريو، يعني شراو هاد السوفتوير وراه كيعاودوا فيه البيع. ندير مثلا ماركتين. ماركتين هنا كيطلع لي هاد از سباي فور اكزومبل. انت غتشوف شي حاجه ريليت هاد البرودكت ديالك. دونك هاد از سباي هذا كيعطيك مثلا تقدر تشري ب $400. يعطيك هنايا كونتاكت اد اكونت 25
التيميتيد، دونك تقدر تشري هذا ب $400 يولي ديالك وتبقى تعاود فيه البيع، تعطيه للناس مثلا التيميتيد تبيع لهم الاشتراك ديال 9 $40 الشهر، $20 $10. دونك الهدف ديالي ماشي نشرح لك ابسوم ولا ريسيلر، الهدف ديالي نشرح لك السيستم اللي كنتبع اللي هو البلان ديالي. حتى هادو هما الخطوات اللي كنتبع. هنايا راه غادي يكون عطاني شنو هما الايديا سوفتوير اللي نعطيه. حتى عندنا هذا لينك ان بايو، دونك هاد لينك ان بايو راه تلقاه في ابسومو، يعني يلاه شفتها. تو هنا قال لي اول حاجه عندنا كونتنت هاب سبسكريبشن، بغيت نشوف ندخل هنا دوز نبدا نقرا هادشي خطوه بخطوه. هنا عندنا هذا الشيء هاي سامبل لينك ان بايو بيج بيلدر، تقدر نعطي سوفتوير كيبني لي بيج بيلدر. لينك ان بايو راه كاملين كنعرفوه. عندنا تريندين اوتو فايندر، هاشتاغ جينيريتور، دونك هادو كاملين سوفتوير نقدر نديفلوبيهم بلوفابل دوت ديف، نبيعهم ب$10 الشهر ونبقى ندير واحد الدخل. يعني من البرودوي تاع $1 شوف غير امازون واش كدير الربح ديالها من البروداكت ومن الكوميسيون ديال الريسيل ديال سميتو السيلرز، راه من الداتا اللي جمعات. دونك راه الداتا هي اهم حاجه. كذلك راك عارفين يو كان شوبيفاي اكسيتيرا، دونك ما نتعمقش فهادشي. هادو هما الخطوات اللي كنتبع: ماركتين، ماركت ريسيرش، برودكت ديفلوبمنت، سيلز، ماركتين اند سيلز، براندين اند مونيتيزيشن. اليوم الذكاء الاصطناعي ماشي غير اداه، راه ولا الفريق ديالك كامل في كل مرحله من مراحل المشروع الرقمي ديالك. المنتجات الرقميه من بحث السوق، تطوير المنتج، بناء صفحه البيع، تسويق المبيعات، حتى البراند والربح المستمر. الاي اي اللي غيساعد ادوات بحال طوفي دوت اي اي، لوفابل دوت ديف، جيمين، شات جي بي تي، حتى الاي اي ايجنت والاوتوميسيون ديال ان اي تي كيدير خدمه بلاصه. قبل ما تطلق اي منتج رقمي كتبحث السوق، كنستعمل اي سي ولا اي ماركت بليس باش نشوف شنو كيتباع. فيسبوك ات لايبراري، استمرار ويب باش نشوف شنو كيعلن، شنو كيجذب الانتباه، واش خدام ولا لا. ونحل الموقع اللي كيتباع بحال هذا. دونك الاي اي هو المساعد تاعنا. دونك انا دابا شرحت لك الخطوات اللي كنتبع باش انني كنبدا بيزنس بيع منتجات رقميه من ا تو زد. وهادشي اكزاكتومون غادي ندير واحد سيريز ديال الفيديوهات. يعني مثلا درت واحد البارتي سميتها ديجيتال برودكت كومبيت، يعني غننافسوا مع هاد الاشخاص هاد. فور اكزومبل كاين واحد الشخص مثلا اذا سيفيتو قبيله ندخل الماركت ريسيرش دونيت سيفد ادز لايبراري اللي قلت لكم غنشرحها لكم، وغادي ندير هنا دونيت دوش اب سلاش مثلا فولدر نوت سلاش فولدر وهاد الاي دي هذا. لو هاد الشخص هذا اللي غادي نوريك دابا، بقى دقيقه باش نكملوا الشرح ديالنا. لو هاد الشخص هذا دابا اللي غادي نوريك، غادي نحاول ندير لوغين كونتينيو از محمد. دونك الهدف ديالنا هو غندير واحد سيريز ديال الفيديوهات كنشوفوا اشخاص خدامين في البيزنس ديال بيع المنتجات الرقميه كيحققوا ارقام كبيره، وغادي نتبعوا هاد الخطوات باش اننا نكوبيتيو نفسهم ونديروا ارقام اضعاف الارقام اللي كيديروهم. دونك هاد الشخص هذا مثلا ديجيتال برودكت هاو قبيله دخلت ليه، هاد الشخص هذا غادي نشوفو كيصادي كيفاش كيخدم، كيفاش اننا نديرو بحالو باتباع هاد الخطوات. دونك نتمنى انني نكون فدتك. الا بغيتي تعرف البيزنس اكثر على البيزنس ديال ديجيتال برودكت، راه عندنا كورس مجاني شارحين فيه كلشي من ا تو زد. ما تنساش خلي لي تكتب لي كومونتير علاش بغيتيني نهضر. ونتمنى هاد الفيديو يعطيك معلومات قيمه، ونشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله.